السلام عليكم المتابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كراكم توحشتوا النكت ديال خنينيش. غير سمحوا لي غبرت عليكم هاد الايام وصافي. راه با علي غادي يعيق بيا، كنمشي للقناة ديالو ونعاود لكم النكت غادي يهلكني عصا، وعندكم تقولوا ليه شي حاجة. خليو هاد الشيء يبقى غير بيناتنا، فاهمين؟ شي واحد هذا كيدخل القناة ديالي هاد الايام وكيعاود النكت المتتابعين ديالي، خاصني نعرفو شكون هو. غادي يكون غير داك الحتروف ديال خنينيش، كاع ما بان ليا، ما عرفت فين هو بعدا، ما عرفت فين هو نتفاهم معاه. خنينيش، وا خنينيش، وفينك هذاك الحتروف؟ فينك؟ بان ليا فينك؟ خنينيش، انا مالك يعيط عليا على فينك الصباح؟ هذاك أش بغا؟ الحتروف؟ فينك؟ انا با، انا مالك؟ اشنو بغيتي؟ انا اش درت عاوتاني؟ اش درت؟ فين كنتي هذاك الصقع؟ من الصباح وانا كنعيط عليك، فين كنتي؟ ها؟ ما كنت حتى بلاصة الوالد من قبيلة وانا هنا كنتسنى الوالدة تعطيني نفطر. سولها كاع، سولها هي تقول لك. تفطر؟ او انت غتبقى غير تفطر؟ انت مالك ما كتشبعش؟ انت غتبقى مقابل ليا غير الماكلة. اين فطور الوالد؟ اين فطور؟ غير الصباح لقيتيني شاد داك الشدق ديال الخبز، لقيتو فوق الطبلة من البارح هو محطوط تما، اما انا باقي ما فطرت ما والو، وكليتو حرفي كاع. واخا خليني من هاد الشي دابا، من بعد نتفاهموا على هاد الشي ديال الفطور. قول لي خنينيش، علاش كتدخل القناة ديالي وكتعاود النكت للمتابعين ديالي؟ وإلا كذبتي اليوم الشوايه، يلا قول لي علاش. شنو؟ وقناة؟ إنا قناة الوالد، إنا قناة؟ ما عمرني الوالد دخلت لشي قناة. أنا اش دخلني با لشي قناة؟ أنا با غير المدرسة للدار، الدار للمدرسة، ما عمري دخلت لشي قناة وحق الله با ما أنا. شوف خنينيش، يا غتقول الصراحة يا اليوم ناكل بوك، اليوم ناكلك. شوف سناني راهم مغزفين عليك. والله الوالد ما دخلت لشي قناة ولا شفت شي قناة الوالد، والله الوالد ما دخلت أنا ولا درت شي حاجة. وماما انت كيفاش ماما؟ انت ما بغيتيش تقول الصراحة ولا شنو؟ واخا حنا نشوف. يلا خنينيش باش تعلم المرة الجاية تدخل القناة ديالي وتزيد تكملها بالكتب. يلا لقى. والله الوالد ما دخلت لشي قناة ولا شي حاجة، غير حقرتي عليا الوالد، راك حكار الوالد، والله الوالد الا راك حكار، حكار الوالد. وزيدون بغيتي الصراحة، بغيتي الصراحة، إيه دخلت للقناة، كون ما كنتش أنايا كون ما عندك لا مشاهدين لا والو، وانت بعدا ما كتعرف تعاود لا نكات ولا حتى شي حاجة الوالد، غير بسطح وصافي. ويا قلتي شي حاجة نسولو المشاهدين شكون اللي كيضحكهم، واش أنا ولا انت؟ واش شفتي داك الفيديو ديالك ما جاب حتى شي حاجة؟ أنا الفيديو ديالي بوحدو وصل ل 3000 مشاهدة، الفيديو ديالك جاب الوالدة جاب. هادشي باش تشكرني، باش تقول لي شكرا وليدي يا خنينيش، شكرا وليدي راك خدام معايا في القناة وكتعاونني، جيتي كتقهر فيا عصا. والله الوالد الا راك حكار الوالد، حكار. ديك دابا عاد فهمت الوالد علاش كتقول لي راك حكار وزقرام. شنو هو الحتروف؟ انا ما كنضحكش المشاهدين، احنا نسولوهم دابا نيت نشوفو شكون اللي كيضحكهم، واش انا ولا انت. السلام عليكم المشاهدين، هاد الحتروف قال لكم باللي انا ما كنضحككمش، هو اللي كيضحككم اكثر مني. يلا خلوا لنا في التعاليق ديالكم شكون اللي كيضحككم اكثر، واش النكت ديال باكم علي ولا ديال هاد الحتروف ديال خنينيش. يلا بينوا لي. ايه المشاهدين قولوا لي الله يرحم لكم الوالدين، قولوا لي دوك النكت الحامضين ديالو واش كيضحكوكم، قولوا لي غير الحقيقة الله يرحم لكم الوالدين، شكون اللي كيضحككم اكثر. وتفرجوا في الفيديو ديال خنينيش وتفرجوا في الفيديو ديالو وقولوا لي واش دوك النكت الحامضين ديالو واش كيضحكوا. شنو هو؟ انا نكتي حامضين؟ كيبان ليا باغي شي دقه اخرى، واقيلا باغيني نزرق لك العين الاخرى. يا حقار الوالد حقار، لقيتيني صغير منك وحقرتي عليا الوالد حقار. مهمتي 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 وزقرام قرتينا بالجوع زايدة بالحقره من الفوق، الزقريم والحقره. مهمتي هاد الدار هادي ما بقاش بات ليا فيها الدار. اسمع لي اش غنقول لك، سير عند امك تكمل لك داك الوجه بشوية الملح والماء سخون، وانا غادي نمشي نعاود شي نكتة للمشاهدين، وتعاود هاد المرة الدور بالمشاهدين ديالي نتفاهم معاك. واخا الوالد سير سير، عندك اش تقول لي يا خنيني تعاود شي نكتة للمشاهدين راهم توحشوك ولا شي حاجة. سير الوالد سير، الله يعاونك. واقيلا الا هاد الحتروف هذا عنده الصح، والصراحة كون غير خليتو معايا يبقى يعاونني نيت، مالو واش كيدير، كياكل ليا غير الخبز. اللهم نخليه يخدم على راسو ويعاود النكات ويعاونني على القناة، وإلا ربحت شي حاجة نبقى مرة مرة ندور معاه درهم ولا جوج دراهم. والله إلا كان عليا نخلي هاد الحتروف هذا، نشوف، نتصالح معاه ونشوف واش كيدير. خنينيش وخنينيش، وفينك خنينيش فينك؟ الله الله مهمتي الله، عظامي كلهم مدقدقين عليا، جداني نمشي لشي قناة وشوفوا هاد الحاج عليا. يلا شوفوا، جينا غنعاونوه في القناة صدق مزرق لينا عينينا، غدا يصبح يضحك عليا مريميش وزريقة. خنينيش وفينك خنينيش؟ أمضرا ولدي خنينيش، كي بقيتي شوية؟ كي غنبقى الوالد القتلة اللي عطيتيني كي غادي نبقى انا الوالد كملتها وانا ساير كنبرد فيها، وهادشي اللي عطا الله. والمهم خنينيش صافي نسى، ومن اليوم ما تبقاش تكذب عليا، وتا انا بقى ديما نديك معايا تعاود النكت للمشاهدين. يلا سيدي انت وليتي شريك معايا في القناة، يلا. اش من نكات غنعاود الوالد، اش من نكات؟ هاد الحالة اللي درتي ليا في وجهي ما بقى عندي ما نعاود بالنكات. وصافي ونوض ونوض داك الحتروف وغسل وجهك ويلا نمشيو، ولا ما تعصبني عاوتاني. نوض يلا نوض يلا نمشيو، ودغيا تعطلنا على المشاهدين. واخا الوالد شنقول لك، يلا نمشيو يلا. قلتي لي ولينا شركة ياك الوالد، ياك شحال غتعطيني دابا شحال؟ شنو هو؟ انت وليتي كتعرف الفلوس. ها يلا ها يلا نبقى ندور معاك مرة مرة، نبقى ندور معاك. ها يلا غاعاود شي نكت مزيانين وضحك لي المشاهدين وما يكون غير الخير. واخا الوالد واخا، يلا يلا الوالد نمشيو نشوفو هادشي عندك كيفاش دايرة. يلا يلا، وليني بشرط حتى نفطر. تا غير يلا اللي ضاربك ضاربك على كرشك بحالك بحال امك.